قال الشاعر المغترب يا ليت الزمن يقترب، أبصر كل من بين حب وتناسى وجع غربتي. وقم يا الآن يا مرسلي وصل ما كتب بركلي، لا بيتي ولا منزلي وأهلي كلهم واخوتي. شيلة بعنوان ضيقة الغربة كتب كلماتها الأخ الشاعر محمد أحمد علي صالح حران من المملكة العربية السعودية، أداء الشاعر سطام أبو سند. يا الله من يدعي سواك، يا سامع دعا من دعاك، يا رحمن طالب رضاك في عمري وفي عيشتي. ترحم من رحل واقترب وبعد ضيقته والكراب، وجه خير بعد التعب واقضه في الزمن حاجتي. قال الشاعر المغترب يا ليت الزمن يقترب، ويصير كل من بين حب وتنسى وجع غربتي. قوم الآن يا مرسلي وصل ما كتب بركلي، لا بيتي ولا منزلي وأهلي كلهم واخوتي. وارفع لأمي الغالية وبمنزله عالية، دم الوالدة سالية والوالد تزد راحتي. فيه دايما رزحنا كم ضحت وتعبت لنا، تبقى تاج في رؤوسنا في ضعفي وفي قوتي. أيضا والثلاث الخوات ديهن كاملات الصفات، وقفتهن معي والثبات في ضيقي وفي شدتي. وابني وامه اصل الحناج راحت خاطري والمهاج، قدرش زاد عندي دراج في قربي وفي غيبتي. كان الحمل فوقي ثقيل يوم فرقت بنتي هديل، أذكرها وقلبي عليل يا قهري ويا حسرتي. لكن من رضي بالقدر يجزى خير من بعد شر، حكم الله فوق البشر عالم ما ورا نيتي. واشكر من وقف جانبي ذي ومثل اخوي وبي، لبى معي مطلبي لا ما تحققت رغبتي. الغالي نسيبي جميل ذي سوالي المستحيل، مثل الشخص هذا قليل ذيق شفت في دنيتي. وام احمد لها قدرها طال الله في عمرها، مهما قلت في شكرها يبقى دين في ذمتي. واخواني لهم قدرهم ووقفتهم معي كلهم، والله ما نسيت جملهم من دمي ومن لحمتي. لا قد شفتكم تنجلي يا عبده ويا ابو علي، وحزام ما قال لي ما هران حيد اخوتي. وانسى بحزام الامان ديهم رزق طول الزمان، وانت خاص يا ابو حنان يا درعي ويا جعبتي. وابلغ سلامي لمن غالي قدرهم في اليمن، واصحابي جميعا ومن عمره ما نسي صحبتي. هذه قصتي والسلام اختمها بذكر الإمام المختار مسك الختام وحده بشفا أمتي. المختار مسك الختام وحده بشفا أمتي.